سلام البنات، مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم غادي نوريكم كيفاش غادي تقدروا تنقيو الملك هذا الماكينه ديال الاسبيراتور ديال دايسون الكبيره. عارفين البنات اللي غادي يكون عندهم هاد النوع ديال الاسبيراتور راه عارفين المشكل اللي كيكون ديما كيبقى يوحل الوسخ فيها لتحت. هذيك اللي كتجبد الوسخ من الكاربيت، ها هي تشوفوا معايا في التصويره كتكون عامره بالشعر وداك الشعر واحل لداخل، وبزاف ديال البنات ما كيعرفوش كيفاش ينقيوها. فانا اليوم في هذا الفيديو غادي نوريكم طريقه سهله اللي غادي تنقيو بها هذه الماكينه هذه وغادي ترجع بحال جديده. كما كتشوفوا معايا خديت واحد الكوين ودورته بهذوك اللعيبات اللي انا كندورهم هكا باش نحلهم صافي. وغادي كتسمعوا واحد الصوت بحال كيطرطقوا صافي وكنجبدها. هذوك بحال كيكونوا بحال شي قفل سد الواجهه على المشطه اللي كتجبد الوسخ. فانا غادي نقرب شويه الكاميرا باش تشوفوا. شفتوا هذيك المشطه بحال الشتاء عامله كتعمر بالشعر، وداك الشعر كيبقى يدور عليها يدور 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 وكيوحل كيرجع بحال كله مخيط عليها. فانا بهذه الطريقه ساهله غير بواحد الكوين وبمقص صافي غادي نشد وغادي نبقى نقطع. ولكن ردوا البال ما تقطعوش الشيته ديال لاسبيراتور، قطعوا غير الشعر. شتي انا غادي نبقى ندور ونقطع. هي شويه ماشي ساهله وماشي صعيبه بزاف، غير خاص شويه ديال الخاطر صافي. غادي نبقى نقطع بحال هكا تنحيد داك الشعر كله وغادي نبقى نجبدو. هانتوما غادي تشوفوا معايا في الفيديو كيفاش كندير ليه. شفتوا ها هو كيبقى يتجبد غير شويه بشويه، حيت داك الشعر كيكون ملوي على راسو. ففي الاول كيكون صعيب انك تحيدو، ولكن صافي ملي كتبقى دوز عليه بالمقص غير شوفوا شي مقص يكون ماضي وصافي كيتحيد كله. كتبقاو تنتفوا بيديكم. ما تنساوش ديروا الليغات باش تحافظوا على اليديدات وباش ما كيتغبروش. ومهم داكشي اللي كيكون تما راه الوسخ حاشاكم. انا غير كنبغي نقرب شويه الكاميرا باش تقدروا تشوفوا معايا مع الضو داكشي. ها هي دابا غادي تبان مزيان على سلامتي. قبيله ما كانش باينه مزيان وقيله. المهم نشوفوا دابا شنو غادي نعمل. غادي نكمل التقطاع 100%. يس صافي غادي نبقى نقطع بحال هكا. شفتوا الشعر كيفاش ملوي عليها؟ راه ملوي بزاف. انا راه كنقطع غير الشعر، داك السنينات ديال الشتاء ما كنقربش ليهم، عندكم تمشيو تقطعوهم صافي. حاطه ميكا حدايا هي اللي كنجمع فيها داك الشعر باش ما تروليش القضيه. ديجا انا جالسه في الجرده كيكون شويه الريح، داك الشعر دغيا كيبدا يطير فكنحيدو كنخشيه في داك الميكا اللي حدايا باش ما التنظيم وصافي باش ما نعاودش عاوتاني نخدمها مره اخرى. صافي غادي نبقى ماشيه بحال هكا بهاد الطريقه كنقطع وكنجبد كنقطع وكنتف. حيت الا ما قطعتوش بالمقص مستحيل داك الشعر يتحيد لكم. هذيك اللعيبه اللي انا كنقطع فيها الشعر دابا راه تقدروا تحيدوها كلها، كتجروها من الصمطه وكتحيدوها. انا في هذا الفيديو ما وريتكمش كيفاش. هي سهله التحيد ولكن صعيبه باش ترجع. باش كترجع كتمحن شويه، خاصكم جوج ديال اليدين. فلهذا انا وريتكم غير الطريقه السهله في هذا الفيديو، اسهل ما يكون. غير المقص وتجبدوا الشعر صافي بحال هكا. شتي كيفاش الشعر كيتجبد ناري، شعري كله طايح تما. شتو دابا راه كتلاحظوا الفرق، بقى غير شويه ديال الشعر. ولكن من مور هادشي غادي نقيها شويه بشي برودوي. غادي نعمل فيها، درت فيها جافيل. انا جافيل مخلط مع شويه ديال الماء. غادي نسبرييها، نتوما غادي تشوفوا معايا مور هادشي وصافي. غادي نمسحها بشي بابيي باش تبقى نقيه وصافي. ما كرهش حتى هذوك التيو اللي كيكون اللي كيجبد الوسخ، ما كرهش حتى هو نقيه، ولكن جاني صعيب الصراحه. ما عرفتش كيفاش نحلو على بلاصتو نقيه. هذاك التيو اللي كتشوفوا لتحت كاينين جوج، كاين واحد بحال ديال الدجاج وكاين الاخر اللي مكملش. هذوك الجوج بجوج بهم عندي موسخين بزاف الصراحه، ما عرفتش كيفاش نقيهم. المهم ما علينا، غادي نكمل بحال هكا. انا كنبقى نتف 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 ما كنخلي والو.
كنتاكد بان ما بقاش الشعر. وسبحان الله شتي دابا هادشي راه غادي نقيه، غنمشي ندير اسبيراتور واحد صافي غادي توسخ عاوتاني وغادي يرجع كيما كان، ولكن ماشي مشكل. المهم حسن ما يبقى يتجمع بزاف، اللهم نبقاو نقيوه كل مره. ها نتوما شوفوا معايا هاد الميكا كيفاش عمرات بالشعر، شفتوا تعمر الخمله والشعر الخيوط. وها هي هذيك اللعيبه اللي حيت بالكوينز، شفتوها كيفاش عامله، داكشي لاصق فيها بحال فزك ولصق. هذيك ضروري خصني ندير لها شويه ديال الجافيل، وغادي نسبريها بشويه ديال الماء، شويه ديال الماء في الجرده باش نسهل عليا البلا. ما غادي نحكم حتى شي حاجه. ها هي عندي هذيك القرعه فيها دايره فيها جافيل والماء، انا معمراها. كانت الصراحه عندي فيها واحد البرودوي اخر، ولكن ملي سالا قلت نعاود نستعمل القرعه، فدرت فيها جافيل وشويه ديال الماء وصافي وخليتها صافي. مره بحال هكا ملي كنحتاجها كنعاود نستعملها. كتجيني ساهله باش نسبري جافيل باي حاجه. حتى في الكوزينه مثلا يمكن نكون كنستعمل هذاك القراده الكارين بورد، كنكمل منها كنحطها في لافابو، كنسبريها بهاد القرعه نيت، كنسبريها بجافيل مزيان وكنخليها. ملي كنخليها حتى واحد 10 دقائق بحال هكا حتى كيتقتلوا كاع الميكروبات وداكشي اللي فيها. من بعد كنكب عليها الماء طايب صافي وكنخليها، ما كنحكم حتى شي حاجه، كترجع بيضه صافي. كيما شفتوا معايا انا سبريت هذاك الفوقاني. دابا هنا ما كيبانش في الكاميرا بالحق، شويه غادي نقاد الكاميرا، ما رديتش البال راسي، الكاميرا كانت حانيه وانا راه كنت كنمسح. المهم بقاو معايا غادي تشوفوا. شفتوا هذا كيفاش مسخ راني سبريتو. دابا غادي نمشي نرش عليه الماء. هذاك هو اللي كان هذيك البارت التحتانيه اللي محطوطه عندي فوق الطبله هي اللي كانت مسخه بزاف، بحال التراب فزك ولصق فيها، بحال رجعت ميدم شكل. شفتوا هذيك الفوقانيه كي رجعت نقيه، راه مسحتها انا، ما رديتش البال، ما صورتهاش، كانت مسخه بزاف، هي رجعت بحال جديده. هذه هي اللي مسخه بزاف، غادي نمشيو نغسلوها. بقاو معايا، غادي نحول الكاميرا وغادي نحطها غير في الارض وغادي نسبريها بالتيو خصو يكون شويه مجهد وصافي. ما كاينش زعما شي مجهود كبير، غير جافيل هي تقضي غرضو والماء صافي. كنت دايره التيو الماء شويه ماشي مجهد، ما نحيدوش يسخ بزاف وانا نقلبو لهذا. شتو هذا راه مجهد صافي. غادي نحطها وغادي نبقى نرش عليها بحال هكا وصافي غادي تنقى مزيان. المهم هذه فكره وصافي باش البنات اللي ما كيعرفوش كيفاش نقيو الفاكين ديالهم، هي هذه الطريقه. كتجيبوا غير واحد بحال درهم، كتخشيو في هذيك اللعيبات اللي مدورين، كدوروهم كيطرطقوا صافي وكتجبدوها. كتجبدوا هذيك الواجهه، هي هذه اللي كنغسل فيها انا دابا وصافي. وداكشي الاخر كتقطعوه بالمقص وجمعوه، داك الزغب وداكشي في الميكا وسبراي وداكشي الاخر وصافي، ومسحوا بابيي. شوف كيفاش رجعت معايا، شوف غزاله رجعت نقيه وجديده، تقول بحال عمري ما استعملتها. غير الواحد شي مرات كيعجز وصافي، ما هادشي راه خصو يدار ديما الصراحه. المهم شفتوا دابا راه كنمسحها والبابي نقي زعما الصراحه. هي رجعت نقيه. المهم بقاو معايا باش تشوفوا كيفاش غادي نرجعها لبلاصتها نفس الطريقه اللي حيدتها بها. غادي نرجعها، غادي نضغط عليها بلاصتها وغادي نشد هذاك الدرهم اللي عندي محطوط تما وصافي. غادي ندور داك اللعيبات وغادي نرجعو لبلاصتهم. المهم تسناو حتى يهدينا الله ونرجع الكاميرا نقادها صافي بحال هكا. شوفوا معايا دابا راه كيكون فيها واحد السنينات خصهم يتركبوا في الاول، كتجيك بحال صعيبه بالحق. المهم غادي انا حيت كنت واقفه ديجا مجنبه باش نصور، ما جاتني شويه صعيبه بالحق. ملي كتكون قبلتها راه كتجيك ساهله. شو هذيك الدويرات اللي تحت خصهم يدخلوا بلاصتهم، هذوك دايرين بحال شي تورنافيس، هما ديال البلاستيك كي ها هي شي. دابا راه الطرطقه دخلت بلاصتها صافي. غنشد هذاك الدرهم، غندور هذيك اللعيبات خصهم يدوروه بلاصتهم باش بحال اللي كيتسدوا. انا سديت الاولى، نسد الثانيه
كما قلت لكم انا واقفه معوجه، جاتني صعيبه شويه. ها هي الشمره ساهلين صافي، هي مكموله. الفاكيوم ديالنا نقيه غزاله، رجعت بحال جديده وصافي. وهذا ما كان. نشفها شويه باش ميبقاش فيها الماء، يردوا لها البال ما يبقاش فيها الماء، حيت داك الماء عاوتاني الا ما نشفش دغيا غادي يجمع لكم الوسخ، والوسخ غادي يلصق فيه.